كاينوا شي تكنولوجيات كيبانوا لنا بعاد صعيب ناخذوا الماتيريال ديالهم امبوسيبل نوصلوا لهم، ولكن دابا في هذه الموجه ديال لي سمارت لاب ولي فاب لاب كاينين شي وحدين اللي كيتحطوا هاد لي تكنولوجي هادو ا ديسبوزيسيون ديال المستعملين باش يقدروا حتى هما يطوروا الافكار ديالهم ويرجعوها حقيقه. هذا هو المثال اللي بغينا نعطيوه لكم مع لو فاب لاب 3 دي 4 اللي كاين في الدار البيضاء. مرحبا بك معنا امين مزيان. Merci beaucoup pour l'invitation, Sions. مرحبا. فسرنا شنو المبدا وراء لو فاب لاب 3 دي 4. En fait, le Fab Lab 3D4, c'est juste un espace ouvert au public. Les fait certaines machines CNC imprimantes 3D afin les en particulier j'ai une équipe assez compétente dans les domaines là qui fait le prototypage rapide dès que ça. لحد الان كنعرفوا بان لا بريسيون 3 دي كتسمح لنا نطبعوا من بورت كلي حتى الاعضاء ديال البنادم بلي سيلول كيمكن لنا الخلايا ديال البنادم نطبعوهم بالامبريسيون 3 دي. نتوما دابا في التعامل ديالكم مع هاد الناس هادو اللي كيجيو عندكم اليومي، شنو الامثله ديال الحوايج اللي طبعتيهم لحد الان باش نعرفوا شنو قادرين نطبعوا؟ En fait, شنو كنطبعوا بالنسبه كاين plusieurs catégories. كاين les étudiants, كاين les entrepreneurs, كاين les makers en général. Mais شنو كيكون بحال des maquettes pour architectes ou là pour les étudiants des projets de fin d'études ديالهم كيديروا شي projet en électronique ou là en mécanique. Donc le prototypage اللي كنطبعوه. Après كاين ديك الناس اللي عامين زعما اللي عندهم ان كوتي ميكر، اي حاجه تخسرت لهم في الدار كيجي كيقول لك سكانيها ليا وامبريمي اون 3 دي. دونك عندنا في المغرب هذه الثقافه ديال لي ميكرز. وي يا بوكو دو ميكر في المغرب. كاين عندنا مثال مع صلاح المنولي اوبن لاب واوبن ثقافه اللي تاهما داروا مشاريع عديده في هذا الشيء ديال لي فاب لاب وكل سنه كيتجمعوا. شنو المبادرات ديالكم نتوما باش تطوروا هذه الثقافه ديال الميكينغ في المغرب؟ En fait, العام الاول دوزنا plus la prospection, on essaie de démocratiser l'impression 3D. On a organisé plusieurs workshops في les universités وبدينا même في les lycées publics كان من الباك كنوريهم زعما سي كوا لا تكنولوجي 3 دي افان دو كريي واحد لي نوفي كارير. واصلا درنا واحد ليفينمون سمينا ميدي الموروكو اللي جمعنا فيه كاع لي بروجي ديال المغاربه. قلنا لهم كون كوا اللي عندكم ان بروجي سوا ميكانيك ولا الكترونيك ولا ديفلوبمون ديال لانفورماتيك كي صيفطوا لنا البروجي ديالهم درنا ان تري. وديجا لو 18 نوفمبر داز ديجا اللي غيربح في ديك المسابقه ديال الميدي الموروكو. دونك كنحاولوا نديفلوبيو المشروع الفائز باش ناخذوا فكره على شنو كيبتكروا المغاربه اليوم. هو واحد الجروب ديتيديون دار واحد لا بوات اون ميديكامون كيدير فيها لا بوات كيعمر فيها كاع لي ميديكامون اللي خاصو. هو كيفكر الناس باش ياخذ الدواء و ميطون كي انجيكتي داك الميديكامون ديالو. هادشي كامل مديور بكارت الكترونيك وبلامبريسيون 3 دي. دونك سي ان بروجي اللي هو كيساعد اون فيت الناس ديال الزهايمر هما بريسيزامون مي كاع الناس اون جينيرال كاع لي باسيون بو دو برونت سون. الثقافه ديال لي ميكرز في العالم متطوره بزاف كما قلتي. كاين اللي كتهرس له شي بياسه وكيبغي يصلحها بان امبريسيون 3 دي، وكاين اللي كيتصور شي حاجه اللي لا الصناعه لا البياس اللي كاين في الزنقه اولا في التجاره ما كتسمح له انه يطورها. في المغرب شنو اللي عندنا باش تكون عندنا هذه الثقافه هذه؟ واش كنتعلموها في المدرسه، واش كنتعلموها بلي توتوري بانترنت، واش كنتعلموها فين كاين كتنمى هذه الثقافه هذه؟ En fait, à part انك دير دي études d'ingénierie او بروتوتيباج رابيد هادشي كيعلموك في ليكول. كاين اوسي كما قلتي دي توتوري سور يوتيوب. ولا كان انت عندك شي ميكر فهمتي زعما من ليسونس يعني سي با لا فين كاع تعلم سي جوست تو تادابت. هذا هو التروك. ديجا لو دي يو اس اف كنحاول بحال قلتي سي لا وي فيغ لور. وحنا في 3 دي 4 كنعطيهم ديك لي بيل لي بانطوبو لي كومباني. هذا هو التروك. كتطبعوا انا ما كنفهمش بزاف في لامبريسيون 3 دي، دونك غادي نحطك شي اسئله اللي تقدر تبان بسيطه ولكن باش حتى المتتبعين ديالنا يتبعوا معنا. لامبريسيون 3 دي اليوم سي دو بلاستيك. En fait, il y a 3 types, en général, il y a 3 types de technologies. Il y a le FDM, c'est des par filament fondu, les qui ont du plastique. دار معايا بشي لغه اللي تنفهمها الله يرحم والديك. قولها لي بلغتنا. En fait, il y a 3 technologies. الاولى كتامبريمي بدو بلاستيك. الثانيه كاين واحد لا ريزين اللي فوتو سونسيبل، سي ان تروك اللي فريمون فيه لا فينيسيون مزيانه. والثالثه هي اس ال اس اللي كتكون بار فريتاج، يعني كيكون ان لازر كتكون واحد لا بودر ولازر هو اللي كيسوليديفيها. وهاد لا تكنولوجي كيديروا في الايرونوتيك وفي لي تروك اللي يكونوا غايتك فهمها. ولكن في الاخير كتبقى كلها بلاستيك يعني. نو سي با سا. لو بلاستيك هو البروميير تكنولوجي، ولا الاخرين يقدر يكون دو ميتال ليفريجي تكون واحد لا بودر شفتوا بحال كيشدوا الميتال كيحولوا اون بودر وابخي كيعاودوا داكور. ولا سوليديتي ديالها كتسمح لها ان نستعملوها باستعمالات صعيبه. اكزاكت. ديجا بور لو بلاستيك راه كيستعمل دي ميكانيزم دي انغروناج سون بروبليم، حيت كاين واحد البارامتر ديال لومبليساج كنتحكموا في لوبجي شحال مونبلي، واش 0% ولا 100%. دونك على حسب لومبليساج ديالو كنتحكموا في السوليديتي ديالو. وكاين شي ليميت في الحجم ولا في شي حاجه ولا؟ En fait, il n'y a pas de limite parce qu'il y a un jeu d'assemblage, بحال des puzzles, donc on peut imprimer le truc en plusieurs parties. Après, on assemble. كيتجمع. وديجا لي ماشين اللي عندنا pour l'instant فيهم واحد قول 60 سنتيمتر على 60، donc c'est déjà pas mal. ومن كاع لي بروجي ديالنا عمرنا قسمنا مي دي سوليسيون اللي كاين.
كنسولك لان كيعجبني بزاف ديال الافكار انت كتهضر معايا وانا كنتصور شي حوايج بغيت نطبعهم اون 3 دي وكنقول ممكن هذا. 3 دي 4 جوستومون بالنسبه للناس اللي بغاو يستافدوا من هذا الفضاء المفتوح اللي بغاو يجيو يتذاكروا معكم على الافكار ديالهم ويطوروهم معكم، كيفاش يقدروا يديروا؟ En fait, حنا عندنا في الفابريك ديالنا واحد لابارتي فاب كافي. C'est un espace comme un café, mais بحال le principe du cyber café. كتجي عندنا, tu bois un café, tu peux louer une imprimante. وابخي كنكون une discussion ديال les connaissances, on présente les machines وداكشي كامل. دونك هو بحال ان هوب سوسيال حاولنا نديفلوبيو هذا العام كامل. يعني اللي بغى يجي مرحبا به، جوست يجي عندنا لاباس ديالنا وديك الساعه راه نشرحوا ليه كلشي. نقدروا نتصوروا ان نخرجوا من عندكم مبتكرين ومخترعين ديال غدا اللي نقدروا يطبعوا لي بروتوتيب ديال لي ماشين ديالهم. سي ديجا لو كا، ديجا صايبنا اون ماشين 3 دي كيكون لي بياس كيتامبريمو اون 3 دي وديك لي موتور كيتشراو ابخي اسامبلاج. دونك سي فيزابل. شكرا اميل اللي درت لنا على هذا المشروع هذا، شكرا جزيلا والى فرصه مقبله ان شاء الله. شكرا انتم اللي كتبعونا في نقاش 2.0، غادي نخليكم تشوفوا شنو هو اللايك ديال هذا الاسبوع.